أهلًا بيكم النهارده في حلقة جديدة من حلقاتنا، هتكون بعنوان understanding variations and claims in construction contracts. ودي حاجة كلنا بنبقى عايزين نعرفها، وكلنا بنبقى عايزين نفهم الفرق ما بين الvariation وما بين الclaim، فخليكم معايا لآخر الفيديو عشان تعرفوا الفرق. في كل مشروع إنشاءات بتحصل تغييرات سواء من طرف المالك أو من ظروف خارجة عن الإرادة أثناء التنفيذ. وهنا بيظهر المصطلحين المشهورين اللي إحنا دايمًا عارفينهم اللي هم variations وclaims. وفي العقود الإنجليزي الvariation بيبقى اسمها change orders. كتير من أصحاب شركات المقاولات ومديرين المشاريع بيخلطوا ما بين الاتنين، وده بيؤدي لمشاكل مالية بتبقى كبيرة جدًا وبتعمل ضرر مالي جدًا على الشركة. في الفيديو ده هاشرح لك الفرق ما بينهم، وهادّيك أمثلة حقيقية عشان تقدر تفهم بيها الفرق ما بين الvariations وما بين الclaims، تكون حاجة من الواقع، وهاشرح لك إزاي تتعامل معاهم بشكل مهني، بحيث إن شركتك ما تتضرّش ماليًا أو ما تتأثّرش من إنك مش فاهم معنى الvariation أو معنى الclaim. الموضوع مش مجرد تعريفات نظرية، لكن لازم نبقى عارفين موضوع الclaims والvariation ده بيمشي يوم بيوم جوّه المشروع إزاي، وإزاي نقدر نتلافى المشاكل اللي بتحصل بسبب عدم فهم المصطلحات دي. طيب تخيل معايا شركة مقاولات بتنفذ مستشفى، وجه المالك فجأة قرر إن هو يزود عدد الغرف في المستشفى. هنا بيطلع المصطلح اللي اسمه إيه؟ اسمه variation order، عن طريق إن بيطلع زي site work instruction أو جواب من المالك بيطلب من المقاول إن هو يزود عدد الغرف. في نفس المشروع حصل تأخير لمدة 3 شهور في إصدار الرسومات من الاستشاري أو الapproval بتاع الshop drawing، وده تسبب في إن المشروع اتأخر شهرين على المقاول. هنا بيطلع حاجة اسمها إيه؟ claim. الاتنين في نفس الفكرة زي بعض، يعتبروا قريبين من بعض، لكن بيختلفوا في الإجراءات اللي بيطلعوا بيها أو الprocess بتاعة كل واحد فيهم. نيجي بقى لأول مصطلح معانا النهارده اللي هو defining variation order. خلاص؟ المصطلح ده دايمًا بنشوفه في العقود الإنشائية. خلاص؟ بنسميه variation order، أو الناس يعني اللي بتسميه بالعربي بنسميه أمر تغيير. ده بيبقى حاجة ده بيبقى أي تعديل بيطلبه المالك والاستشاري، خلاص، متفقين مع بعض، وده أمر طبيعي وارد إن هو يحصل، لإن طبعًا كل المشاريع الإنشائية عارفين إن هي ما بتبقاش، يعني اللي بيصمم ما بيصممش 100%، بيحصل بعد كده تعديلات، ملاك أو مثلًا clients بتطلب تغييرات من الdeveloper فبيضطر يغيّر. كل الحاجات دي طبعًا وارد إن هي تحصل. طيب إيه الأسباب أو إيه الحاجات اللي دايمًا في معظم المشاريع بتخلّي المالك أو الاستشاري يطلّعوا variation order؟ مثلًا احتياج وظيفي جديد، حاجة جديدة مثلًا حصلت، تمام؟ أو خطأ في التصميم الأصلي، التصميم نفسه فيه خطأ. احتياج وظيفي جديد يعني عشان اللي مش فاهم الجملة معناها مثلًا إن مثلًا إيه، اتغيّر مثلًا المبنى ده كان معمول لغرض والغرض ده مثلًا اتغيّر، أو غرفة كانت معمولة مثلًا حمام ولأ تتفتح على الصالة. الحاجات اللي هي تغيير الوظيفة نفسها بتاعة المنشأ. الحاجة التالتة متطلبات قانونية جديدة. يعني إيه؟ يعني مثلًا بنعمل غرفة كهربا وجه الراجل بتاع شركة الكهربا شاف الغرفة ما لقاش الغرفة على المقاس اللي هو عايزه، فبيضطر تعمل variation للمقاول عشان يضبطها على حسب احتياجات شركة الكهربا. أو حتى تحسين في مستوى المشروع، بعد ما عملنا الlayout جيت حتة كانت جاية قدّام عمارة، جنينة أو حاجة، أو مثلًا كان في مثلًا inspection chamber قدّام مثلًا جنينة فمضايقة العميل فبنغيّرها غيّر مكانها. أي تغييرات بتحصل، وأعتقد يعني أنتم كمهندسين بتقابلكم التغييرات دي. وهنا التغيير ده بيبقى باتفاق الطرفين، يعني الطرفين بيبقوا متفقين وبيطلع، وما ينفعش يبقى تغيير شفهي، لازم يبقى تغيير كتابي أو بinstruction صريحة من المالك أو من الاستشاري. تعالوا بقى نتكلم عن أول نقطة اللي هي الcontract modification، ودي أول حاجة بيتسبب فيها إيه الvariation order. يقول لك variation are agreed changes to original contract scope. They modify work specification, quantities أو condition. بمعنى إن بيبقى تغيير رسمي طالع من المالك أو من الاستشاري، بيكون تغيير يا إما في المواصفات الفنية، مواصفة المشروع نفسه أو مواصفة البند نفسه، تغيير المواصفة بتاعة البند، أو في الكميات مثلًا المطلوبة. طبعًا إحنا عارفين لو عقد lump sum، تغيير الكميات ده بيعتبر variation order، غير لو عقد remeasure طبعًا بناخد كميات عادي. لكن مثلًا ممكن الquantities تتسبب في variation في حالة العقد الإيه،
العقد اللمسم اللي هو عقد المقاولة أو اللي هو العقد اللي بيبقى الفلوس فيه مقفولة، تمام؟ طريقة تنفيذ الحاجة نفسها برضه ممكن تؤدي لvariation order خلاص، أو تغيير ظروف المشروع، تمام؟ دي أول نقطة بتتسبب فيها الإيه أو بيطلع منها variation order. تاني نقطة عندنا في الslide بيقول لك الacknowledge impact. طبعًا لمّا يحصل أي تغيير في المشروع ده بيطلّع مؤثرات، خلاص؟ إيه المؤثرات أو إيه المؤثرات اللي لازم يبقى معترف بيها الاستشاري في الحالة دي؟ المؤثرات دي إن ممكن يتغيّر مدة المشروع، يحصل time impact أو يتغيّر تكلفة المشروع الcost impact أو ممكن الاتنين مع بعض، يعني ممكن يبقى variation بيتسبب إن يتغيّر الtime مع الcost. طيب مين المسؤول هنا عن إنه يحدد التأثير ده؟ المسؤول هنا هو المقاول، إنه بيقدّم عرض فني ومالي وزمني للvariation، يعني برضه لو عنده time impact بيقدّمه مع الvariation بتاعه. يمكن دي ناس كتير على فكرة بتسعى عنها وبتأدّي إن المشروع بيخسر، خلاص؟ يعني بسبب إن الvariations بتخلّي المشروع يطلع برّه الcritical path أو برّه الschedule بتاع المشروع، وأنت ما بتاخدش تعويض عن الفترة دي، بتضطر تدفع indirect من جيبك عشان تكمّل المشروع، وده بيسبب خسارة ساعات لمّا الناس بتسعى عن موضوع الtime impact. وفي الآخر الاستشاري بياخد الdocuments اللي جاية من المقاول، وهو اللي بيبِت فيها أو بيدّيها الapproval عشان يقول الوقت والفلوس دول reasonable والّا لأ. تالت حاجة الformal instruction. خلاص، النهارده لمّا الأطراف اتفقوا على الوقت واتفقوا على الفلوس، بتطلع حاجة اسمها change order أو variation order VI أو أو change order أو يعني سيان بقى. كل شركة أو كل developer أو كل واحد بيبقى عنده الforms بتاعته، وبتطلع في شكل template أو form. الtemplate دي بقى لمّا بتطلع وبتاخد approval من الاستشاري، وطبعًا ممكن يبقى مطلوب بapproval المالك، بتبقى خلاص خدت شكل رسمي كأنها بقت جزء من العقد. ودي بتبقى ملزمة لجميع الأطراف، إن لو في schedule ممكن يتعمل له update بسبب الvariation order ده، قيمة العقد نفسها بتتغيّر مثلًا، إن إحنا بنأدد عليها الشغل الجديد اللي اتوافق عليه في الvariation order عشان الموضوع كله يبقى إيه، يبقى بشكل رسمي. وهانبّه عليكم دايمًا أهم حاجة في الvariation order موضوع الورق الرسمي. تعالوا ناخد مثال عملي كده، وخلّينا في مثال المستشفى برضه. عندنا مستشفى أنت متعاقد إن أنت تعمل 5 غرف عمليات. فجه الاستشاري بعد فترة لقى إن احتياج المستشفى هيبقى أكتر من كده، فطلب منك إن أنت تعمل غرفتين أكبر أو آسف، غرفتين زيادة على ال5 غرف، فبقوا 7 غرف، خلاص؟ والكلام ده كان بعد شهرين من ما بدأت المشروع. فاللي هيحصل هنا إن المفروض الاستشاري يصدر تعليمات، هيقول إيه؟ الأعمال الإضافية، خلاص؟ هيحط لك فيها POQ، فيها الأعمال الإضافية، فيها الكميات المطلوبة، وفيها الفترة الزمنية المتوقعة للغرفتين دول، خلاص؟ بناءً عليه أنت كمقاول هتقدّم بقى التكلفة اللي أنت شايفها، وتشوف الفترة الزمنية دي بالنسبة لك أو الزمن الإضافي المطلوب ده، هل هو مقترحه أو حاطّه أو مش حاطط الفترة الزمنية دي. فأنت بتقول له مثلًا أنا هاخلّص الoperation ده في 4 شهور، 3 شهور، وممكن يعمل impact على الcritical path أو على الschedule بتاعي بالشكل الفلاني. بعد ما بيتم الاتفاق، هو بيطلّع لك الinstruction، وبتبتدي بعد كده الكلام ده ينزل على كمية العقد وعلى المستخلص، وينزل بعد كده على الإيه، على الschedule لو حصل تغيير في الوقت. وطبعًا لازم نبقى فاهمين كويس جدًا إن كل ده مش هيحصل إلا باتفاق الطرفين، سواء الاستشاري لو المالك مفوّضه، والمقاول ده الطرف الأساسي، أو لو المالك هو الطرف يبقى الاتفاق ما بينهم. ما ينفعش يطلع الchange order أو الورق الرسمي بالموافقات، عشان في بعض الاستشاريين فاكرين إن هو يحط assessment ويدب في المقاول. ده كلام فاضي وأي كلام. لازم قبل ما هو حضرتك يعمل assessment بتاعه، لازم أنت تقعد معاه وتتفقوا على الأرقام قبل ما تعملوا escalation للموضوع ده للمالك. خلّينا كده نلخّص الslide قبل ما نسيبها. إحنا اتفقنا كده، الناس لازم تفهم الvariation order ده، خلاص، هو تعديل مُعترف بيه، تمام؟ التعديل المُعترف بيه ده بيبقى بموافقات رسمية، خلاص، وبمسار إداري واضح، في process معمولة للvariation order، خلاص، وبمشاركة مين؟ الاستشاري والمقاول معًا بالاتفاق مع بعض. يبقى ده كده ملخص اللي قُلناه في الslide بتاعة الvariation. طيب بعد ما عرفنا تعريف الvariation، عايزين بقى نعرف أنواع الvariation أو أنواع التغييرات اللي ممكن تحصل في أي مشروع، خلاص؟ عندنا 4 أنواع من التغييرات دي. أول نوع اللي هو الdeletion of work، إن أنت حذف الأعمال من البنود أو حذف بنود من العقد، خلاص؟ وده ممكن المالك مثلًا يعمل القصة دي عشان خاطر إيه، إن هو مثلًا غيّر رأيه أو غيّر الdesign بتاعه أو هو مش هينفذ جزء من الأعمال، فبيبعت لك instruction يقول لك إن أنا هاعمل
تغيير في الأعمال أو حذف جزء من بنود الأعمال، وده طبعًا بيؤدي لتغيير قيمة العقد، لإنه بيقلل قيمة العقد، وكمان أحيانًا بيأثّر على مدة التنفيذ، إن هو بيقلل لك مدة التنفيذ. تعالَ ناخد مثال عملي مثلًا say أنت مثلًا بتعمل عمارات مع المالك، والعمارات دي فيها بدروم، فهو قرر عشان يقلل التكلفة يلغي البدروم. فبيبعت لك instruction إن أنت تلغي الدور بتاع البدروم، وبيخش على العقد وبيلغي لك خالص كل البنود الخاصة بالبدروم. النوع التاني مثلًا اللي هو الadditional work، إن المالك يضيف لك أعمال زيادة على الشغل اللي أنت متعاقد عليه. فده بيؤدي لإيه؟ ده بيؤدي لزيادة قيمة العقد، وأحيانًا كمان في بعض كتير أوي بيحصل عملية extension of time، أو بيزود وقت المشروع بسبب إن في أعمال زيادة بتكون زادت. فناخد مثلًا مثال عملي، وطبعًا خلّي بالكم إن النوع ده هو أكتر نوع مشهور أو بيحصل في المشاريع الإنشائية كتير. طب تعالَ ناخد مثال عملي مثلًا say أنت بتبني أو واخد تعاقد على mall بتبنيه مع المالك، والمالك قرر إن هو يزوّد دور إداري أو دور إداري زيادة فوق المول. في الحالة دي ده هيبعت لك instruction وهتزوّد الأعمال، وقيمة العقد ساعتها هتزيد، واحتمال كبير إن الدور اللي أنت هتعمله زيادة ده هيحتاج إن أنت تعمل تمديد للوقت أو extension of time عشان تلحق تخلّص من غير ما يبقى عليك غرامات تأخير أو تزوّد مدة المشروع. تالت نوع اللي هو specification change، اللي هو تغيير المواصفات، وده ممكن يبقى بالزيادة وممكن يبقى بالنقصان، خلاص. وده كمان بيبقى غالبًا بيستخدم في حتة الvalue engineering مثلًا، أحيانًا بالنقصان لو المالك عايز يعمل توفير، أو لو المالك عايز يعلّي الspecification برضه بيستخدم نفس القصة دي، وبيغيّر لك مثلًا بيبقى عايز يعلّي الquality بتاعة المشروع، فبيغيّر نوعية المواد المستخدمة. وبرضه نفس الموضوع إن ده بيأثّر جامد على قيمة العقد، سواء هينقص أو هيزيد، ومدة التنفيذ كمان، لإن لو هو طلب مثلًا material هتيجي من برّه أو تستورد من برّه، في الحالة دي هو بيضطر غصبٍ عنه إن هو طبعًا يمدّد لك المشروع، خصوصًا لو حاجة مستوردة هتيجي في 3، 4 شهور، بيضطر إن هو غصبٍ عنه يزوّد لك مدة المشروع. مثال مثلًا أنت بتعمل مبنى، المبنى ده تشطيب الأرضيات بتاعه سيراميك، والمالك مثلًا قرر إن هو عايز يقلبه رخام، والرخام ده مستورد. في الحالة دي أنت ت هتضطر في الحالة دي إن تطلب منه تمديد للوقت extension of time، وأكيد التكلفة هتزيد لإن في فرق بين سعر السيراميك وسعر الرخام. آخر نوع اللي هو الmethod sequence change، اللي هو التغيير في طريقة التنفيذ. طبعًا تغيير طريقة التنفيذ ده بيأثّر طبعًا على الproductivity بتاعة العمالة، إن أنت هو بيغيّر لك طريقة التنفيذ، فأنت ممكن الproductivity أو الجزء اللي أنت كنت معتمد عليه في الschedule بتاعك إنك تخلّصه في وقت معيّن، بسبب تغيير طريقة التنفيذ ممكن يتغيّر، ممكن يقل وممكن يزيد برضه. ده وبيأثّر طبعًا في التكلفة، ممكن التكلفة تزيد، لو مثلًا لو مالك مثلًا عايز يعمل crashing أو عايز يقلل فترة المشروع، فيطلب منك مثلًا إن تزوّد مُعدة. المُعدة دي ممكن تزوّد الproductivity، هتعلّي عليك التكلفة بس هتقلل لك الوقت. فتعالوا ناخد مثلًا مثال عملي، say مثلًا إحنا عندنا مثلًا بنعمل مثلًا high rise building، أي ناطحة سحاب مثلًا في أي دولة خليجية، وكنا معتمدين على وِنش برجي واحد مركزي هو اللي هيشتغل على المشروع كله، والمالك جه قرر إن هو لأ، هيركّب وِنشين مش هيركّب وِنش واحد عشان يقلل الوقت. هنا بيحصل عملية تغيير في الmethod sequence change، إن هنا الموضوع بيتغيّر. التكلفة هنا ممكن تزيد عليك لإن أنت هتأجّر وِنشين، وفي نفس الوقت أنت هو هيستفاد إن الوقت بتاعه أو الtime schedule هيقل عن الوقت العادي. بعد ما اتكلمنا بقى عن الvariation، عايزين بقى نفهم الفرق، إن لمّا يحصل خلاف بيظهر مصطلح جديد اسمه claims. عايزين نفهم بقى إيه هو الclaim ده؟ الclaim ده بيظهر إمتى؟ الclaim ده بيظهر لمّا المقاول ينفّذ أعمال معيّنة أو يعمل حاجة معيّنة، ويبقى المالك أو الاستشاري مش شايفين تأثير القصة دي عليه، فهنا بيظهر موضوع الclaim. ممكن بقى إن التغيير ده أو إيه يعني هم مش ملاحظين أو مش معترفين بإيه، ممكن تكون واحدة من ال3 دول. أول حاجة إن في أصلًا ممكن ساعات بيبقوا مش معترفين إن التغيير ده حصل أصلًا، يقول لك لأ ده within specs وwithin contract وما فيش تغيير حصل ولا حاجة. تاني حاجة إن هم يكونوا شايفين إن التغيير اللي هم طلبوه ده مش بيأثّر على السعر، ودي في حد ذاتها برضه بتعمل لك أنت مشكلة، لإن ممكن يكون التكلفة زادت عليك. وتالت حاجة إن التأثير ده يكون أثّر على الduration أو على الschedule بتاعك أو على الtime schedule، ويكونوا مش معترفين بيه، وفي الحالة دي أنت بتتأخّر في المشروع وممكن يتطبّق عليك غرامات تأخير.
وهنا بيبقى دور المقاول أو العبء اللي على المقاول إنه يثبت فعلًا إن التغيير ده حصل، سواء كان بقى معاه documents أو معاه صور أو معاه أي حاجة يثبت بيها أو إيميلات أو correspondence ما بينه وما بين المالك. بيبقى عليه عبء طبعًا إنه يثبت الclaim والvalidity بتاعة الclaim ده، ويثبت لو في تأثير على الفلوس إنه يثبت فرق التكلفة دي حصلت منين، ولو حصل فعلًا وقت لازم تأثير الفلوس المادي إن هو آسف التأثير بتاع الوقت لازم هو يوصّله للناس إن إزاي حصل للاستشاري والمالك إيه اللي حصل عشان يؤدي إن أنا مثلًا اتأخّر، فأنا ممكن أستند على الchange ده، بس طبعًا لازم أكون ثبتت إن الchange أصلًا حصل من الأول بالdocuments. عشان كده إحنا دايمًا بنقول في المقاولات أهم حاجة الورق، بنقول لمدير المشروع ما تعملش حاجة من غير ورق، بنقول لمدير المكتب الفني ما تطلّعش أي حاجة من غير ورق، لو حد قال لك بو س أي حاجة بالبُق، أي حاجة بالكلام لازم تثبتها وتحوّلها لورق وتمضّي عليها، لإن الناس بتيجي بعد كده تنكر، والناس بتيجي والكلام ده طبعًا ما بيحصلش إلا في الوطن العربي، لإن الناس برّه عندها فِرْ شوية، لكن هنا في مصر الناس بتحاول تتملّص من المسؤوليات، أو في الدول العربية بعض الناس اللي ما بتبقاش ملتزمة بالعقود وما بتبقاش ملتزمة بإن هي تدّي الناس حقّها، بيحصل كتير جدًا إن الناس بتنكر إن هي طلبت التغيير ده أو قالت أو طلّعت أي instruction شفوي بالتغيير ده. مثلًا تعالوا ناخد مثال على الclaim مثلًا، مقاول متعاقد على كوبري خلاص، والكوبري ده تسليمه اتأخر شهر بسبب موضوع تصاريح المرور، إن هو يقدر يشتغل في إيه، في الشارع وإن ما جاش تصريح المرور، فهنا بيطلب المقاول claim خلاص، بيقول إن أنا كده اتأخرت بسبب المالك مش بسببي أنا ما كانش عندي أصلًا license في العقد بتاعي إن أنا اللي أطلّع التصاريح، فهنا بيبقى عبء بقى على المقاول إن هو يثبت، لإن المالك ممكن ساعتها يقول له أنت كان عندك بدايل وكنت ممكن تتصرّف تبتدي تشتغل في القواعد على ما نطلّع التصاريح، ساعات بقى بيحصل الكلام ده، هنا بقى بتظهر الexample بتاع الإيه، بتاع الclaim. طيب إيه المراحل بقى اللي بنعملها لمّا بيحصل claim؟ أول حاجة notification، لازم نقدّم إشعار أو نقدّم تنبيه كده للمالك والاستشاري، نقول له إن إحنا في event حصل أو في حاجة حصلت claim خلاص، باقدّمه له لازم يكون تقديمه رسمي خلاص، ولازم يكون في time frame معيّن مش بعد ما الclaim يحصل ب100 سنة خلاص، وهنا بتيجي مثلًا example إن ممكن يحصل لك مشكلة بسبب عدم تقديم الnotice، الفاتك 99 بيقول لك إنك لازم تقدّم notice للclaim في خلال 28 يوم، ولو ما قدّمتهاش بتبقى بنسبة كبيرة أنت أسقطت حق. فهنا لازم حتّة الnotification نبقى مركّزين عليها أوي، عشان كده أول حاجة في الclaim أول ما يحصل أي event لازم أقدّم الnotification بتاعتي، وطبعًا بارجع للعقد أشوف هل هو إيه الduration اللي هو محددها لي في العقد في موضوع الnotification، لو مش محدد برضه أنا المفروض ما اسيبش الevent عشان أعرف أثبته لإني ممكن أنساه في زحمة المشروع. في حاجة اسمها substantiation يعني تقديم الأدلة أو تقديم الإثباتات إن أنا أستحق الclaim ده. خلاص، فهنا بيبقى دور المقاول إن هو يقدّم إثباتات تثبت إن الclaim ده أثّر على التكلفة بتاعته، أثّر على البرنامج الزمني، وقّفه، تسبب في تأخير المشروع بسبب الclaim ده خلاص، وهنا لو جينا للمثال اللي إحنا قُلناه قبل كده بتاع التصاريح، فهنا لازم يبقى دوري إن أنا أعمل إيه، إن أنا أجيب له مثلًا مخاطبات حكومية أنا كنت عاملها، جوابات كنت باقول له إن أنا محتاج التصاريح ابعتها لي. لازم update الschedule بتاعي وأقول له إن أنا اتأخرت الفترة دي ما كنتش باشتغل ولا باطلّع أي productivity، لو عندي فواتير ناس كانت قاعدة ما بتشتغلش الشهر ده، لازم أثبت له بالفواتير دي أدّيها له وأقول له إن الفواتير دي أنا تكبّدت الفلوس دي بسبب التوقُّف اللي أنت كنت سبب فيه بعدم وجود تصاريح. آخر حاجة اللي هي determination دي ال3 مراحل بتوع الclaim اللي هو بقى الdetermination ده اللي هو تحقيق وتقييم الاستحقاق، هل أنت تستحق والّا لأ؟ وهنا بياخد الاستشاري أو المالك بياخدوا منك الورق والحاجة اللي أنت قدمتها مع الnotice بتاعتك، وبيبتدي يقيمها ويشوف فعلًا هل أنت تستحق الفلوس اللي أنت مقدمها دي، هل أنت تستحق الextension of time ده، وممكن نقول مثلًا مثال على القصة دي إن مثلًا خلّينا نقول فرضنا إن حضرتك مثلًا مقدّم مثلًا طالب 90 يوم extension of time وطالب $500,000 تعويض، فهو بَص على الورق وشيّك عليه وراح رادد لك مثلًا ب45 يوم و$300,000 فهنا ده اسمه determination هو عمل determination للclaim اللي أنت مقدّمه، خد الحاجة اللي أنت مقدّمها وطلّع اللي هو شايفه من وجهة نظره، كده بعد القصة دي كده بيبقى انتهى الclaim وهو بيدّي لك عليه approval وبيبتدي ينزل في المستخلص بتاعك. طيب إيه اللي بيولِّد الclaims أو المطالبات أو المنازعات في العقود؟ تعالوا كده مع بعض هنعرض شوية أسباب هي اللي بتكون source of claim زي ما إحنا شايفين في الslide اللي هي الcommon source أو الأسباب الرئيسية اللي بتسبب إن بيحصل claims جوّه العقود أو مطالبات أو ممكن يحصل disputes أو نزاعات ما بين المالك وما بين
المقاول. أول سبب من الأسباب دي اللي هي التأثيرات السنوية اللي بتيجي من الvariation. طيب يعني إيه؟ يعني أحيانًا في بعد ما يعني مش اللي بيبقى سبب الclaim مش الvariation نفسه أو التغيير الرئيسي اللي طلع بيه instruction أو طلع بيه جواب من المالك، لأ، في بقى secondary impacts، حاجات جانبية ممكن تحصل بسبب الvariation ده. تعالوا ناخد مثال عشان نفهم. تخيل مثلًا إن تم تغيير نوع الأساسات في المشروع، خلاص بدل مثلًا ما كانت أساسات مثلًا أساسات عادية اتقلبت إلى لبشة مثلًا، خلاص؟ ففي الحالة دي يتطلب إن المقاول يجيب معدات أكبر، خلاص؟ المعدات دي هتاخد وقت أطول، خلاص؟ وبعد ما جاب المعدات دي اتفاجئ إن في تزاحم، خلاص؟ للمعدات في المنطقة، لأن هو ما كانش عامل حسابه إن هو هيصُب لبشة، تمام؟ فلمّا جات المعدات طبعًا ده أخّر وقت، ولمّا جات المعدات عملت تزاحم، فتسببت إن في بعض الitems اتأخّرت بسبب زحمة المعدات، إن ما بقاش في حركة سهولة حركة جوّه الموقع. دي بنسميها secondary impact. ده ممكن يسبب claim إن المقاول ييجي يقول لك إيه، أنا اتأخّرت بسبب الvariation مش عشان أعمله، بسبب حاجات حصلت بعد ما اتطلب الvariation. فدي بنعتبرها أول سبب من الcommon sources، إن الvariation دي نفسها بتعمل effect secondary ممكن يكون بعيد عن الscope اللي اتغيّر نفسه. تاني حاجة هي الpayment dispute أو خلافات المدفوعات، خلاص؟ ودي من أكتر الحاجات شيوعًا أو من أكتر المشاكل شيوعًا جوّه عقود الإنشاءات اللي بتعمل خلافات ما بين المقاول والمالك، خصوصًا على نسبة الأعمال المنفذة كل شهر، الخناقات اللي مع الاستشاري، على الوقت بتاع الصرف، إن إحنا نبقى متفقين في العقد إن إحنا هنصرف خلال 45 يوم والمالك يأخّر عليك ل60 و95 يوم. دي من أكتر الكلمات الشائعة، ويمكن ناس كتير بتتجاهلها وهي بتعمل الclaims، أو لمّا زي ما بيقولوا كده إيه، أمّا بيأخّر عليّا الفلوس وباقبضها بانسى إن هو اتأخّر، لكن دي أنت ممكن تطلّع منها فلوس كويسة جدًا جوّه المشروع. تعالوا ناخد مثال على الpayment dispute مثلًا. تخيل إن أنت مقدّم item وحاطط له إن هو هيتعمل له progress 90%، وفوجئت إن الاستشاري رجّعه لك ب75% عشان قال لك أنا عندي شوية ملاحظات. هنا في الوقت ده أنت لو شايف إن أنت مخلّص 90% وتقدر تثبتها ببعض الصور، ببعض الIRات اللي أنت مخلّصها، تقوم على طول مقدّم عليه claim إن الراجل ده أخّر لك payment بالفرق بين ال90 وال75، خلاص؟ والpayment دي طبعًا هتعمل عليك تضرر في الcash flow اللي بيخش لك جوّه المشروع. طيب في كمان نوع مشهور أوي اسمه الinstruction delay، يعني تأخُّر التعليمات. يعني إيه تأخُّر التعليمات؟ زي مثلًا الlate approval بتاعة الinstruction. يعني تعالوا ناخد example مثلًا. حضرتك مقدّم الshop drawing بتاع حديد اللبشة، خلاص، اللي أنت هتصُبّها، والراجل قايل إن هو في خلال أسبوع هيكون جاهز، فأنت جهّزت معداتك على إنك هتصُب خلال أسبوع. قعد شهر يعتمد في اللوحات. في الحالة دي حضرتك تقدر تخش تطلب عليه claim إن هو عطّلك الفترة الطويلة دي، وإن ده تسبب في تأخير في المشروع، وبيبقى طبعًا تأخير extension of time. ولو أنت حضرتك خرجت برّه الcritical path كمان، تقدر كمان تعمل مطالبة بإيه، تقدر تعمل مطالبة بprolongation cost، إن أنت كبّدت مهندسين أو ناس indirect، خلاص، صرفت عليهم والناس دي ما اشتغلتش بسبب تأخير إيه، التعليمات. الحاجة اللي بعد كده حاجة اسمها الexternal events أو العوامل الخارجية، ودي اللي بنسميها إن هو تأخير خارج عن إرادة المقاول، زي مثلًا الpolitical change، زي الثورات والحروب اللي بتحصل، بركان، أي حاجة بتحصل. مش بركان طبعًا أقصد، يعني أي حاجة ليها علاقة بالسياسة، زي الثورات، زي الإضرابات، الحاجات اللي ليها علاقة بالسياسة. تاني حاجة مثلًا الcurrency fluctuation اللي إحنا كنا عايشينه الفترة اللي فاتت برضه، زي تغيير العملة وتقلبات العملة، فالsupplier مش عايزين يعملوا لك support بالmaterial عشان تغير الأسعار. حاجة برضه التالتة إن يكون في تداخل ما بين مقاول ومقاول، يكون في مقاول أنت مثلًا مقاول landscape بتشتغل مستني مقاول الconstruction يخلّص، فده أخّرك وعمل معاك مشاكل. فدي برضه من ضمن الexternal event اللي إيه، اللي بتتسبب إن المقاول ممكن يقدّم claim بسبب إن حاجة خارجة عن إرادته، هو ما اتأخرش بمزاجه، هو اتأخر غصبٍ عنه. الخلاصة من الslide دي إن إحنا لازم نفهم إن الclaims مش بتتولد من شخص معيّن أو من جهة معيّنة أو من طرف معيّن، لأ، الclaims ممكن تتوجه من حاجات كتير أوي. بس أهم حاجة لازم نفهمها في الجزئية دي، إن لازم يبقى المقاول جاهز بإنه يثبت الevent ده خارج عن إرادته، تسبب فيه الاستشاري، تسبب فيه المالك، عشان يقدر ياخد حقه. لإن طبعًا خلّي بالكم، لمّا بتحصل events كتير جوّه المشروع وطبعًا في الأيام دي المشاريع مش بتكسب بالأرقام اللي كانت بتكسبها زمان بسبب الموضوع الاقتصادي ده، فلازم تبقى حضرتك مأمِّن نفسك، عشان كمان ما تبُصّش تلاقي الmargin أو هامش الربح الصغير بتاعك بعد نهاية المشروع، خصوصًا إنها الشغل بتاعنا صعب، تبُص تلاقيه في الآخر
طار منك حتى المارجن طار، او تلاقي نفسك بتصرف من الكوست بتاعك. فمهم جدا اثبات اي ايفنت يحصل معاك لو انت ماشي في فتره المشروع. تعالوا نشوف في السلايد دي كده عشان ما نبقاش بقى متلخبطين بعد كده في الفرق ما بين الفاريشن والكليم، لان في كتير من الناس البروفيشنال والناس اللي شغاله بتبقى متلخبطه او مدخله الاثنين دول في بعض. الفاريشن والكليمز دول مدخلاهم كده في بعض، حتى ساعات بيحطوهم في لوج واحد، وده طبعا غلط فادح او حاجه مش صح تماما يعني. تعالوا كده ناخد اسبكت كده ونشوف نعرف الفرق ما بينهم تلخيصا في الجدول اللي قدامنا ده. اول حاجه الانيشيشن. خلاص، مين اللي بينيشيت الفاريشن او الكليم؟ بالنسبه للفاريشن ممكن الانجينير هو اللي ينيشيت، خلاص، الاستشاري او الامبلوير يطلع انستراكشن. ما ينفعش المقاول هو اللي يطلع الانستراكشن، خلاص. انما ممكن المقاول يقدم بروبوزل يتوافق عليه من المالك او الاستشاري، وبعد ما يتوافق عليه هم برضو اللي يطلعوا الانستراكشن ان هم يعملوا البروبوزل بتاعه. تمام. الكليمز باي كونتراكتور نوتيفيكيشن، واحيانا ممكن المالك يكليم، لكن الشائع اكتر ان المقاول هو اللي بيعمل الكليمز بتاعته. وامتى بيبتدي كليم او بيتنشيت امتى؟ لما الكونتراكتور يبعت نوتيفيكيشن ان حصل ايفنت او حصل حاجه زي كده. تاني حاجه الاجريمنت. الاجريمنت ده بيبقى او الاتفاق، الفاريشن دايما بيبقى متفق عليه من قبل ما يبتدي. ليه؟ لان اول حاجه بتحصل فيه ان اصلا المالك اللي هو هيدفع الفلوس او الاستشاري اللي ممثل عنه بيبقى اصلا هو مطلع انستراكشن، فهو راضي او متاكد ان في فاريشن. انما الكليم بقى ده اصلا خلاف من البدايه، احنا اصلا مختلفين من البدايه. دايما بيبقى المالك شايف ان المقاول ملوش حق في الكليم ده، او ان المقاول اصلا متاخر فما يستحقش ان هو ياخد اي كليم. تالت مقارنه ما بينهم او تالت اسبكت اللي هو الامباكت او التاثير. الفاريشن ده بيغير في البيرمننت ورك او في السكوب اوف ورك، بيغير في الاعمال نفسها او في الاعمال اللي موجوده. انما الكليم ممكن يغير في طريقه التنفيذ، ممكن يغير في السيكونس بتاع التنفيذ، ممكن يغير في فتره المشروع. انما في البيرمننت ورك او في اصلا غالبا الكليم ما بيغيرش حاجه في السكوب نفسه، او ما بيعملش تشينجينج جوه السكوب. ثالث حاجه الفالويشن. بنسبه كبيره ان لو الاعمال بتاعه الفاريشن دايما بيتعمل له فالويشن زي ما احنا عارفين من الفيدك، ان هو بنسبه كبيره بيبقى سيم ريت از الكونتراكت، بيبقى نفس سعر العقد، خلاص. او لو البند مش موجود بيتعمل له زي تسعير او زي تندر صغير كده من اول وجديد، بيمشي بنفس السيكونس بتاع التندر، خلاص. انما الكليمز بتبقى قايمه على وطبعا الفاريشن بيبقى فيه البروفيت والاوفر هيد وكل حاجه. انما الكليمز بتبقى قايمه على الاكتوال كوست اللي تكبدها المقاول. يعني لازم المقاول يجيب اثباتات بالتكاليف اللي تسبب بها او ان الكليم او الايفنت حصل فخلاه يتسبب ان هو يجيب الفلوس دي. لازم بقى حضرتك تثبت الكلام ده بفواتير، بعقود، لازم اثباتات، لان انت كمان ما بتاخدش الا الكوست اللي انت خسرتها بس، وبتاخد عليها المصاريف الاداريه، لكن ما بتاخدش عليها ولا اوفر هيد ولا بروفيت، لان ده يعتبر في حكم التعويض. اخر حاجه بنقارن بينها اللي هي البردن اوف بروف او عبء الاثبات. طبعا في الفاريشن الموضوع مش محتاج اثبات لان اوريدي الانستراكشن طالعه من المالك او المقاول. المشكله كلها في عبء الاثبات بتبقى فين؟ بتبقى في الكليمز. ان هو اولا لازم يثبت ان الايفنت حصل، تاني حاجه لازم يثبت ان الايفنت دي تسببت ليه في التاخير، تالت حاجه لازم يثبت ان لو في كوست الكوست دي جت منين او ايه سبب وجود الكوست. فطبعا في الكليم عبء الاثبات والدوكيومنتس بتبقى كمان اكتر ومهمه جدا جدا، لان هي اللي بتجيب لك حقك. اي حاجه من دول لو ما عرفتش تثبتها ما تقدرش تاخد حقك من الايه؟ من المالك. طيب الكليم نوتيفيكيشن بروسيس لما بيحصل بقى اي كليم، ايه الخطوات اللي بيمشي بيها المقاول، خلاص، عشان يوصل للكليم بتاعه ده، او عشان يوصل ان هو ياخد فلوسه او يثبت حقه او الكلام ده كله؟ الموضوع ده بيعدي بخمس خطوات. تعالوا كده نركز مع بعض في الخمس خطوات دول اللي انت لازم تبقى عارفهم كويس جدا. اول حاجه عندنا بتحصل ايفنت اوكيرنس، ان الحدث نفسه حصل، في حاجه حصلت، المقاول اكتشف مثلا ان هو بعد ما نزل الموقع عشان يستلم الموقع يجيب الموبيلايزيشن بتاعته ان مفيش تصاريح، فالموضوع اتاخر شهر. هنا اكتشف ان في ايفنت. مهم جدا جدا ان انت اول ما تكتشف ان في ايفنت انك تقدم النوتيفيكيشن بتاعتك، وهنتكلم عليها دي الخطوه الثانيه. بس المهم قوي ان انت توثق الوقت اللي انت اكتشفت بيه الايفنت. خلي بالك الايفنت ممكن تبقى حاصله بس انت بتكون ما اكتشفتهاش، بس مجرد اكتشافك للايفنت لازم ان انت تاخد خطوه ان انت تبين ان انت اكتشفت الايفنت دي. وده شيء مهم جدا جدا في الكليمز. عشان كده دايما الناس اللي بتبقى شايفه ايفنتات وتقول لك هبقى اجمعهم في جواب واحد وابعتهم، ده بنسبه كبيره ما بياخدش الكليم بتاعه، وده غلط كبير قوي بنسمعه في المواقع. تاني مرحله بنعملها الانيشال نوتيفيكيشن، ان احنا نقدم نوتس اوف كليم،
خلاص فورمال نوتس اوف كليم عن طريق جواب، يفضل يكون جواب طبعا رسمي، خلاص بيتقدم للانجينير او بيتقدم للامبلوير. خلاص ده بقول له ان انا اكتشفت الايفنت الفلاني، ولو معايا اثبات على الايفنت اريفير ليه او اريفير لكلوز جوه العقد، اقول له ان بسبب الكلوز ده الايفنت ده حصل، فانا بقول له انا ناوي اعمل كليم. انا مش بقدم اي حاجه في الانيشال نوتيفيكيشن، انا بس بقول له يا استشاري يا مالك انا حصل حاجه في ايفنت حصل لي، فانت خد بالك ان جاي لك بعد كده ايه، مني فلوس او جاي لك مني تاخيرات وقت او تمام. وبنسبه كبيره او في الفيدك كانوا محددينها ب 28 يوم من اكتشافك للايفنت مش من حدوثه، يعني من اكتشاف المقاول للايفنت مش من حدوثه، ودي برضو بتبقى نقطه خلاف. بعد ما بنقدم الكليم بنقدم حاجه بقى اسمها ديتيلد سبمشن، بنقدم بقى تفاصيل الكليم، تفاصيل الاحداث اللي حصلت. يعني بعد الاشعار لازم نبقى جاهزين ان احنا نقدم المستندات اللي بتدل على صدق كلامنا ان انا كمقاول تكبدت الكليم ده. زي ايه؟ ان انا الاول بشرح الحدث، لو في حاجه حاصله في الدوله ممكن اشير لاي اخبار موجوده فيها. خلاص. تاني حاجه بقول سبب تاثيره، طب لما الحدث ده حصل اثر عليا ازاي، ولازم برضو سبب تاثيره ده يبقى واضح، الراجل يعرف ان فعلا لما حصل كذا حضرتك اتاخرت بالشكل الفلاني. برضه لو حد عايز يفهم سبب تأثيره مثلًا ييجي إزاي، أنا النهارده كنت مثلًا عندي في الprocurement plan بتاعتي إن أنا هاجيب مثلًا شغل مستورد من برّه، حصلت مشكلة في الجمارك مثلًا في مصر، خلاص، فعملنا إيه، جينا قُلنا، فطبعًا الراجل المورد اعتذر لي وقال إن هو هيتأخر، أدي ده حدث خارج عن إرادتنا، موضوع مثلًا تغيير تعريفة الجمارك أو مثلًا قفل الاستيراد أو حاجة زي كده، دي حاجة خارجة عن إرادة الsupplier وخارجة عن إرادتي، فده تسبب إن الحاجة اللي كانت جاية من برّه هتتأخر، فبالتالي الevent بتاعها هيتأخر، فدي الفكرة بتاعة إيه، سبب تأثيره. خلاص. بعد كده بنتكلم عن تفاصيل التأخير، لإن إحنا بنقدّم updated schedule، إن إحنا بنقول له إن التأخير تسبب في الحتّة دي، ضرب عندي في الschedule في الجزء ده. الحاجة الأخيرة تفاصيل التكاليف الإضافية، لو أنا تسبب ليّا تكاليف إضافية، سواء معدات مثلًا تم إيجارها وفضلت واقفة، أو عمالة صرفت عليها فلوس وما اشتغلتش، باقدّم فواتيرها وباقدّم كل الكلام ده. وطبعًا إحنا بنعمل حاجة مهمة جدًا الناس برضه ما بتهتمش بيها في الموقع، حتّة الdaily report، أنت لازم كل يوم في المشروع تقدّم daily report وتعتمده من الconsultant، عشان ده بينفعك جدًا، جدًا كورقة ضغط ساعة الclaim، لإن بيبقى في اعتراف ضمني من الengineer إن الناس دي كانت موجودة في اليوم ده. رابع مرحلة بقى بييجي دور الengineer determination، أو إن هو بقى يبتدي خلاص إيه، المهندس يقيّم الإيه، الورق اللي حضرتك قدّمته والتفاصيل اللي حضرتك قدّمتها. يا إما بيقبل مثلًا جزء من الوقت وجزء من الفلوس، يا إما بيرفض الفلوس ويوافق على الوقت، يا إما بيرفض الاتنين ويقول لك إنك مش من حقك المطالبة، وهنا بقى بتظهر الخناقة الكبيرة. وللأسف يعني إلا من رحم ربي كتير من الإنجينير بيحب يجامل المالك في حتة الclaims دي ويشرّكه للمقاول، مع إن هو ده مش دوره. لو يفهم دوره الإنجينير كويس في مصر، صدقوني الindustry دي هتتغيّر بشكل كبير جدًا. دور الإنجينير مش إنه يحابي للراجل اللي بيدفع له فلوس، دور الإنجينير إن هو يبقى طرف محايد يحل أو يقول بما يرضي الله الحاجة اللي يملي عليها ضميره. طبعًا في ناس كتير بتراعي ضميرها في القصة دي، ولكن للأسف الأغلبية دلوقتي فاهمة دور الاستشاري بطريقة مش مضبوطة تمامًا. طيب آخر مرحلة اللي هي resolution or dispute، يعني resolution لو الأطراف قبلت التقييم بتاع الإنجينير، الطرفين قبلوه، خلاص الموضوع بيعدّي وبيبقى accepted والدنيا بتمشي. طيب لو حصل dispute بقى أو نزاع أو حد من الأطراف ما وافقش، يبقى رُحنا بقى لحتّة الdispute resolution. وطبعًا إيه، أنا كنت شرحت موضوع الdispute resolution ده في فيديو قبل كده، اللي حابب يرجع له هاسيب له اللينك تحت في الdescription، لو حابب ترجع تفهم عن الdispute resolution أو إزاي بنحل النزاعات جوّه المشاريع الإنشائية. كده دول ال5 مراحل اللي موجودين في الclaim notification process. اللي عايزين نطلع بيه إن القوة مش إنك تقدّم كلمات كتير، ويقول لك أصل الشركة دي claim oriented وبتقدّم كلمات لأ، القوة مش في كمية الكلمات اللي أنت بتقدّمها، الشطارة بتاعتك كمهندس عقود أو كمهندس مكتب فني وأنت بتقدّم الclaim، إن يكون الclaim ورقه متستف كويس جدًا، ثابت الإيجنت كويس أوي، مجهّز الschedule بتاعك محترم مع الplanner بتاعك، مجهّز التكلفة مع الcost team تمام، وجاهز وداخل بورق مقفول وكامل، لإن هو ده اللي بيجيب لك حقك. إنما كتر تقديم الكلمات ورمي الكلمات ممكن في الآخر تاخد صفر، ما تاخدش أي حاجة خالص من اللي أنت مقدّمه لو الورق مش مُثبت أو لو الورق مش مضبوط. يبقى عشان تبقى مقاول شاطر أو مدير مشروع شاطر أو مدير عقود شاطر أو مهندس عقود شاطر، في شوية قواعد ذهبية لازم تعملها كويس جدًا وتبقى عارفها وحافظها، ودي بالنسبة لك كده هي الguide بتاعك، عشان خاطر تبقى بتعمل إدارة للعقد بشكل محترم، تعرف تطلع بيه بكل حقوقك، ما تخسرش أي حاجة من حقوقك طول ما أنت شغال في المشروع.
تعالوا نعرف إيه هي القواعد الذهبية دي. أول حاجة through documentation أو توثيق شامل ودقيق. خلاص؟ لازم كل كلمة تتقال أو قرار يطلع في الموقع تكون موثقة. يعني أوامر مهندس قالها لك شفهي توثقها كتابيا. مراسلات وإيميلات لازم تتحفظ في دوكيمنت أو تشيلها في أركايف على الجهاز بتاعك عشان هتحتاجها. تمام؟ ملاحظات الموقع اليومية، الملاحظات اللي بتتقال اليومية دي، عايز عنده ملاحظة ممكن تحس إنها تعمل تأثير على التايم أو على الكوست، لازم تخليه يعمل confirmation of verbal instruction أو CVI، إن ده بتعمل له ورقة تقول له اعمل confirm على التعليمات اليومية اللي أنت اديتها. خلاص؟ محاضر الاجتماعات اللي بنحضرها لازم تجيبها وتبقى مختومة من الطرفين وممضي عليها وتبقى مجهزة وتبقى عندك برضه في فولدر لوحدها. تمام؟ الصور دي يا جماعة من أهم الحاجات اللي بتكسب المشاريع، صورة قبل التنفيذ وصورة بعد التنفيذ، وتكون الصورة عليها تاريخ، مهم جدًا الموضوع ده. الحاجات بتاعة الdocumentation دي أول قاعدة ذهبية لازم تبقى مركّز فيها. تاني حاجة timely notification، لازم تبعت الاختارات في مواعيدها. الحدث يحصل لازم تشوف العقد بيقول لك إن أنت المفروض تبعت الnotification في وقت قد إيه من الحدث، حتى لو أنت شايفه تافه أو حتى لو أنت مش هتقدّم بيه claim لوحده، هتجمّعهم بعد كده، بس المهم إن أنت تبقى مطلّع الnotification بتاعتك. أي حدث يحصل زي مثلًا ما بنقول FedEx 99 28 يوم لازم يبقى الnotification عند الراجل، ما تستناش على الnotification بتاعتك، لإن دي من أهم الحاجات. إن على فكرة لو اتأخرت وممكن دخلت arbitration ممكن ما يتحكملكش بسبب إنك اتأخرت في الnotification. الحاجة التانية المهمة موضوع الclear communication مع الاستشاري، عشان أنتم عارفين بقى أصل أنا كنت فاكر، أصل أنا كنت مش عارف، ما فيش كنت فاكر وما كنتش فاكر. clear communication أنا هانفذ ده variation. طب إزاي تقول له كده؟ تروح باعت له الnotification أنا يا باشمهندس هانفذ القصة دي variation وهيبقى في impact cost وtime، ما ردش انزل نفذ. يا باشمهندس ده claim تأخير أنا هاقدم claim. لازم يبقى الموضوع clear واتكلم واقول عشان ما حدش يقعد يقول لي كنت فاكر وما كنتش فاكر واصل انا فاكر مش عارف ايه، وينزل الاستشاري يقول لك كبر العمود شويه تقوم مكبره وظابط بيقول لك لا ده المفروض اصول صناعه. الشغل الشمال كلكم عارفينه وبتشوفوه، فلازم تبقى مع الناس دي عينك قد كده، لان دي مصلحه شركتك ومصلحه مشروعك. ما تقعدش سنين تشتغل مشروع في الاخر يطلع خسران. آخر نقطة ذهبية هي الcontract knowledge، واللي كتير من الناس بتُقع فيها، إن تبقى قاعدة شغّالة في مشروع بقى لها سنتين وما قريتش العقد بتاعه. أنا عارف إن العقد كبير وتخين ومليان ورق والقصة دي كلّها، بس والله لازم تقراه. هو كده لازم تقراه. النهارده يا جماعة في عندنا applications بالAI بتقدر ت ت ت تلخّص لك كل النقط الmain points، ممكن تدخّل عليها العقد وتلخّصه لك، تحوّله لك لpodcast تسمعه وأنت ماشي باللغة اللي أنت عايزها. في النهارده وسائل كتير أوي سهلة من إنّك تقعد تقرا ال300 صفحة، لكن لازم تقرا العقد. لازم تعرف حاجات مهمة في العقد، مواعيد الاختراط رقم 1، إمتى أعمل المواعيد الnotification، إمتى تبقى valid وإمتى تبقى not valid. خلاص؟ آلية التقييم المالي، إزاي أعمل valuation للclaim أو للvariation، لإن ساعات الناس بتلعب في البند ده. تمام؟ طريقة إدارة الخلافات، إزاي هاعمل dispute resolution، إيه الترتيبات، هنخش arbitration الأول والّا نروح المحكمة على طول. الحاجات دي لازم تبقى فاهمها. مسؤوليات الأطراف، مسؤولية كل طرف إيه، هل مثلًا عندك PM، عندك واحد consultant هو المسؤول عن الcost والtime، والّا الcost والtime مع المالك، والّا مع الراجل بتاع الsupervision. الحاجات دي مهمة جدًا، جدًا، ما ينفعش إن إحنا نتغافل عنها. في فيديو النهارده أحب إن أنتم تكونوا معايا في الكورس بتاعي Unlock FedEx Contract Secret. هنمشي مع بعض خطوة بخطوة من أول الconditions بتاعة الFedEx من أولها لحد نهايتها. وإحنا ماشيين مش هيبقى مجرد سرد، هادّيكم أمثلة من الواقع. خلاص؟ وممكن كمان اللي محتاج هنلاقي claim templates جوّه الcommunity، لإن أنت هيبقى عندك option حلو أوي لمّا تشترك في الكورس، هادخّلك في community خاص بالناس اللي في الكورس، هيبقى عليه templates للجوابات. لو محتاج جواب معيّن، لو محتاج صيغة جواب معيّن ممكن أكتبه لك، هتقدر تطلبه على الcommunity وهنقدر نعمله لك ونبعته لك. وهيكون كمان في مجموعة معانا من المهندسين هنشارك مع بعض لو حد عنده مشاكل وهنعمل عليها فيديوهات ونحلها. هيكون كمان عندك option كويس أوي إن أنت ليك 30 دقيقة consultation one to one هنعملها مع بعض على Zoom، ليك مرّة واحدة بعد الكورس تقدر تعمل معايا consultation one to one، وعاملين عليه special offer عليه 80% خصم $17 بدل $100، وده لفترة محدودة. فيا ريت تلحق، لإن العدد أول 50 واحد هيشترك هم اللي هياخدوا السعر ده، وبعد كده هيرجع لسعره الطبيعي. مستنيكم معايا في الكورس، لينك الكورس هتلاقوه في الdescription، وإن شاء الله كمان هتلاقوا لينك للإيبوك الفري بتاعي اللي بيقول لك إزاي تعمل claim خطوة بخطوة، هتلاقي برضه اللينك بتاعه في الdescription. أتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديوهات اللي جاية.